السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد ان شاء الله عند مجوهرات تيميزار. جبنا لكم واحد la commande ان شاء الله ديال واحد السيده، قدينا داكشي من à zéro ان شاء الله، قدينا على حسب الذوق ديالها اللي بغات. صيفطات لينا موديل موجود في الذهب، خديناه في النقره مشله بالذهب بحال هذا الموديل. دابا ان شاء الله كما كتشوفوا راه شي حاجة واعره، شي حاجة نقيه، اللهم بارك. كما كتشوفوا ال bracelet ديالو ها هو، شي حاجة نقيه، شي حاجة اللهم بارك، finition ديال الذهب. كاين هذا ال bracelet، كاين وكذلك الحويلقات كما كتشوفوا، راه اللهم بارك شي حاجة زوينه، راه من الخدمة يبان لك البرهان. هادو تنخدموهم خدمة حريفيه ديال الذهب. وكذلك هاد ال collier ديال العنق حتى هو، شوفوا اللهم بارك، شوفوا شوفوا la finition ديالو كيفاش داير، هكا تماما فحال الذهب، راه ما تفرقيش بيناتو وبين الذهب، شي حاجة واعره. كما كتشوفوا هاد l'ensemble كامل بحال هكا، واثمنه زوينين ان شاء الله، اثمنه نقيه، اثمنه زوينين، كلشي ان شاء الله غادي يتقدى. وكذلك هذا الخاتم ديالو راه كما كتشوفوا اللهم بارك، خدمة نقيه، خدمة زوينه، هو الخاتم ديال l'ensemble. وكيجي كذلك خدات من عندنا la broche اللي توالم ليها هاد l'ensemble. كما كتشوفوا هاد la broche شي حاجة واعره، شي حاجة نقية حتى هي. كلشي راه مخدوم بالحجر الحر، ياك، حجر الزمرد وحجر الرصاص، كلشي راه بالحجر الحر، نقرا حره حتى هي، بال récibo ديالها، بالطابع ديالها، بكلشي. كما كتشوفوا هاد la broche، شوفوا الجمال ديالها، اللهم بارك، شوفوا الخدمة المغربيه. كاين هذا، وكذلك خدات من عندنا هاد السلسلة بال doublon ديالها، كما كتشوفوا راه شي حاجة واعره، راه فحال الدهب، راه ما تفرقيش بيناتهم وبين الدهب. السلسلة بال doublon ديالها حتى هي شي حاجة واعره، خدمة نقيه، خدمة مغربية اصيليه بلديه. وكذلك خدات من عندنا هاد الثلاثيه اللي دبالج، اللهم بارك، راه تيكونوا حتى في الذهب، تيكون واحد simple من الوسط بحال ما هكذا simple، تيكون منقوش شي شويه، وتيكون هاد الجوج اللي كيكونوا منقوشين، وخدمه راه finition، راه مراية اللهم بارك، راه ما تفرقيش بيناتهم وبين الذهب. بالنسبة حنا راه تنتواجدوا في مدينة تيزنيت، وكنديروا التوصيل جميع مدن المغرب. ها هي la carte visite ديالنا، راه فيها جميع سميتو جميع المواقع ديالنا في التواصل، مواقع التواصل كاين تما الانستغرام، تيك توك، وكذلك في اليوتيوب كما كتشوفوا. وبالنسبة ان شاء الله اللي بغى نخدموا ليه شي حاجة ولا كيتواصل معنا عبر رقم الواتساب، راه غادي يكون ان شاء الله في la vidéo. ومرحبا بالجميع ان شاء الله. وبالنسبة للاثمنه، اثمنه زوينين بحال هاد ال collier دابا بحال ما هكا، باش نمشيو للاثمنه دابا، بحال ما هاد ال collier هكذا بالحويقات ديالو، بهذا ديال العنق والحلقات وكذلك ال bracelet، هذا تيتقام هكاك ب 2900 درهم، 2900 درهم. بالنسبة بالخاتم ديالو حتى هو. بالنسبة la broche كنديرو فيهم اثمنه زوينين من ناحية الخدمه، من ناحية la qualité، ال titre ديال النقره تيكون طالع، شي حاجة زوينه. بالنسبة للاثمنه فحال ما هادي كتكون هكاك 900 درهم، تنخليوها لل client ب 800 درهم، ثمن مناسب واحسن qualité وخدمه نقيه. بالنسبة لتا هادي كتكون هكاك 1900 درهم، تنخليها ب 1700 درهم، شي حاجة واعره، شي حاجة متقونه، راه فحال الذهب. بالنسبة لهادي راه قد هكا ديال اليد كما كتشوفوا، زعما شي حاجة باينه، شي حاجة همويه. السنيسله ديالها كاينه السنيسله اللي كتكون فحال ما هكا، كتكون ديال باستا، كتكون حتى في الذهب، وكاينه هاد السنيسله حتى هي داير الرواية. المهم متوفرين كاملين زعما السناسل، كاينه ديال اي بي حتى هي كتكون في الذهب، وكذلك حتى هذه في الذهب، زعما راه موجود les choix ان شاء الله. اللي بغى ي commander شي حاجة ان شاء الله يتواصل معنا عبر رقم الواتساب ان شاء الله، ولا اللي جا لتيزنيت مرحبا به ان شاء الله، راه العنوان حتى هو كنحطو لتحت ديال la vidéo. مرحبا بكم ان شاء الله في فيديو جديد، ونتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى في موديلات اخرين جدادين.